السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على المنتخب، يعني وين القضية هذه اللي تصنع الحدث تاع كيسموها تاع ادريسيون، هذا اللاعب السابق، وين قال لهم نعلم ان المباراة ضد الجزائر تم شراؤها. ولماذا؟ شاهد من وين قال لك شاهد من اهله اعترافات خطيرة، وين ادلى محمد ادريسو النجم السابق لمنتخب الكاميرون باعترافات جديدة تخص مباراة السد التي جمعت الجزائر بالاسود الغير مروضه ضمن تصفيات كاس العالم 2022. يا ودي، ما يا ودي، اش غادي نقول لكم؟ هيا صح، شرينا، خاطر كاين بزاف اللي يقول لك كيف انتوما ما راكش باغي. يا ودي ماشي مارنيش باغي، يا ودي ما كاش منها، يا في قوة الرب العالية. هذا جاي ينتقد حاجة في بلادو، من بعد دارها لكم التالية، قال لكم شرينا الماتش. هذا ما كان، هذا صار لها كيما نقولوا احنا مشاكرة على بال مشاكرة. وكاين واحد les pages، هذاك ابو حسقة، هذاك كاين واحد المصاروة، كاين حوت في الخليج، كاين تونسيين، كاين كاميرونيين داروا les pages ولاو يطلعوا على الجزائريين. الكاميرونيين ولات عندهم مشاهده من عند الجزائريين كاميرونيين. خاطش علاه؟ هذاك كيما ذاك مخنث، هذاك بوكلبه مشاكره، يعني الناس هذو اللي كانوا يخدموا يعني استغلوا حتى اقصاء الجزائر، ولاو يقضبوا من عند الكاميرونيين ويجيبوا ويديروا des vidéos، يقول لك هما الكاميرونيين استعرفوا، كاميرونيين استعرفوا. هما الناس تدخل عندك les pages تاع الكاميرون تطلع عندهم، ولاو معروفين. هذا فانيكس تدار يعني عارف بلي كلش، يعني الجزائر قيس له خليه يطلعها كيما مصاروه ما يعرفوا هذاك ابو حسقه هذاك. يعني كل جزائر qualifiée coupe du monde، كي غادي ما يدورش علينا، يقعد معنا يشكر فينا ويحشي لكم، ما يحشي لكم، هو يخدم على روحه يحشي لكم. mais صاب الجزائر ما تاهلتش، يعني عاود قلب الفيستا ولا يشكر في المغاربة، والمغاربة فاقوا به، قالوا له تربح، قالوا له ça y est c'est bon. مغاربة قالوا له c'est bon، قالوا له ça y est اقعد تنبح وحدك و ça y est. مغاربة فاقوا. اقول المغاربة يحشوها لهم، قول التوانسة يحشوها لهم، قول التوانسة. خاطر هذاك الخزري هذاك مركا من ال gardien تاعه، ال gardien مركا هذا ماندريا وقيله ولا اوكسدا، مركا له من ال gardien ال gardien. والله واحد ما هدر normal، هضروا مصار وهضروا ما كاش كاع اللي يتفرج فيهم. هضروا حوت جزائري يقول لك شاهد هذا، ما كاش كاع اللي يتفرج فيهم. ما يحلبكش اياه، يحلبكش يلعب كرة قدم، يلعب les buts تخلص، مش كيما حنايا شاهد contrôle عالمي، وهي غير هضره، شاهد منا، شاهد من شاهد، شاهد شيني كيطو قالت، شاهد الاخر، هي غير الكذب، غير الكذب. صابو ناس هكا تمشي وصايك، والله حاجة ما كان كاع. غادي يعطيكم الماتش، غير يقول لنا غادي يعطيكم الماتش، هيا غادي يعطيكم الماتش، غادي تعاودوا ال partie ولا اش غادي ديروا؟ كاش منها كاع خويا. دخلنا في حيط حنايا بالخطة اللي لعبها l'entraîneur، يعني ما واحد صوالح صراو جماعة. حنا عطينا، حنا مدينا هكا هكا شحال هكا، هيا روحوا نتوما خلصوا عليكم الطيارة، روحوا نتوما بلاصتنا. الشيطانه هذه خطه لعبناها، ما كاش اللي يهدر على الخطة، ما كاش à part ناس قلال برك اللي يهضروا على ال tactique de jeu. كاس ناس ينحسبوا زوج ولا ثلاثة كاع الجزائر complet اللي كانوا يبانوا يهضروا بالصورة والصوت، واحد ثلاثة برك هضروا على ال tactique de jeu. الجزائر complet هضروا ثلاثة تاع الناس، ولا في الفيسبوك مساكين هذوك بصح دايرين مدربين كلاب ولاو يطيحوا يعايروهم يكوبو ça y est، كيقول لك هيا خلي ناس ما ولاتش تهضر و ça y est. تاكو بغا قاسما يديك حتى 120 دقيقة يديك 120 دقيقة. قاسما كو كان مشري هذا ايطو الا بغا يشري الماتش يجي تما يخسر في بلادو، يجي هنا يشري الماتش. الصعيبه هنايا قدام les supporters تاوعك، من يجي هنا تما في بلادو، من بعد يجيك هنا يشري لك الماتش، هنا يشري لك الماتش. عاودوا فهموا رواحكم. ايطو الا كان باغي يشري الماتش يشريه لك في بلادها، في بلادو يشري لك، والله ما تربح كاع، والله ما تربح، والله ما تربح كاع. مالكم وصح. اروح نقول لكم، اروح نقول لكم التالية كاع. خاطر كاين ناس وانا هدرتها ومازال حيه. عادل عمروش، عادل عمروش اللي كان قاعد بورتسوانا، هذاك l'arbitre هذاك اللي دارنا في الكاميرون، هذاك منين؟ بورتسوانا، ومازال حي. هذه مش راني نتهم فيه اتهامات خطيرة ولا مانيش نتهم فيه. علاه الدولة تاعنا رسلت 12 طيارة ورسلوا داروا هذه، ولا حكيتها لكم، داروا تربص في غينيا استوائيه و12 طياره. علاه؟ كانت مضمونه خويا، كانت مضمونه. روحوا تفرجوا ال partie تاع l'aller غاديك، l'arbitre كيفاش لعب معانا، روحوا شوفوا. كاع كنتو تقولوا l'arbitre انا خايفين، هاي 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 هاي. من بعد لهنا من بدات المباراة ضد الكاميرون، روحوا تفرجوا. هذاك تاع اللي يقول هيا بنا الى قطر، هذاك mais بغات تبدا ال partie، شتا قال السيد باكارا كونو قاساما، الحاكم العالمي، الحاكم النزيه، الحاكم من الحاكم، واو لا غاديك في حنا خدمنا l'arbitre في الكاميرون، وهارا عادل عمروش اللي يعرفه يروح عنده يهدر، وكيفاش هود مع الحاج محمد وهودوا البورتسوانا وقعدوا فماك، وبزاف صوالح، بزاف صوالح بزاف. ان شاء الله بربي يكشفوها ناس، يكشفوها ناس باش تعرفوا الرجال اللي تخدم في الخفاء. هذاك عادل عمروش نهار اللي عايروه لهنا ولا يعاير فيه كمال ماهوي والشعب، وهذاك بوكلبه هذاك يعاير فيه وكلش، هذاك هو اللي خلاك تفرح في الكاميرون تاع 1-0. هذاك هو خاطر صاحب l'arbitre الروح بالروح، صاحب l'arbitre تاع بورتسوانا الروح بالروح. ناس راحت عنده وما دخلوش كاع هنا الجزائر، من تونس هودوا راحوا، من تونس هودوا راحوا. هذه حقيقة تقال. حنا هذا ال manager تاع اللاعب اللي ماركا ال but، manager تاعو قارع ما كاش القائمه، خرج يهدر. شو القائمة داروها يامس الصباح، عشية خرج، في الليل خرج يهدر. normal خويا، راه كاينين نعرفوهم. وقال محمد إدريسي في فيديو متداول عبر مواقع التواصل الاجتماعي أن وين قال لهم أنا مصدوم من عملية، شو هو يهدر، هو تاع الماتش يتعاود، هذيك قاسه لجماعة مشاكرة باش يترفع الفيديو، باش يبان عند الكاميرونيين، يبان كاع. هذا مكان باش هو يبان، هذا مكان ماشي قضية باش نهدر عليك، لا ما هدرش عليك. كو غدوه ان شاء الله تعيط له اللجنه في الفيفا، يقول لهم لا، يقول لهم انا بيا اخرى. هذه مثالي انا نقولها لكم. وقال محمد إدريسي في فيديو متداول عبر موقع التواصل الاجتماعي، شو قال لهم؟ قال لهم أنا مصدوم من عملية استبعاد ميشيل من قائمة النهائية للمنتخب الكاميروني في كأس العالم. وأضاف هو كان وراء الهدف القاتل الذي سجله إيكامبي في مرمى الجزائر، ولو أن الجميع يعلم أنه تم تقديم رشوة للحكم المباراة باكار بن قاسامة من قبل الاتحاد الكاميروني. ويأتي هذا الاعتراف من محمد إدريسو في إطار حرب مفتوحة التي يشنها على صامويل إيتو زميله السابق ورئيس الحالي للاتحاد الكاميروني لكرة القدم. هذه باش يكون على بالكم، هذه الناس يا ودي، الناس تفركت الهضرة حسب هذاك المخنث mais دارها لكم هذيك وقال لهم انتم تقولوا لنا حنا كنا نكذبوا، بصح انت يا المخنث اليامات توالا وليت محصل في شرف الدين عماره، محصل في جناد، محصل في رضا عباس، محصل في بشيخ، محصل في بوحديكه، محصل في كاع الغاشي. انتم ما كذبتوش، كوي قعدتوا قاضبين الهضرة اللي هدرها العراب تاعكم مشاكره، mais قال ايطو عطى دراهم من قاسامه، كو قعدتوا قاضبين في ديك الكذبة كنتوا اليوم تنجحوا تقولوا هاليكم. بصح انتم روحتوا التريكوات، روحتوا les toilettes، روحتوا لل domaine، روحتوا لكلش، نسيتوا الهضرة تاع قاسا ايطو عطى الدراهم. هيا اليوم جايين بيتحموا رواحكم زعما نتوما ما كنتوش تكذبوا. يا ودي ماشي كذبتوا، زبلتوا فيها، زبلتوا زبلتوا، انا نقول لكم زبلتوا فيها. روحوا بيعوا القريبشه، روحوا بيعوا القريبشه، روحوا بيعوا القريبشه الخاوتي، روحوا. انا نقول لكم الشيطان وليت كذبتوا حتى ما امنتوا، نتوما كذبتوا ومن بعد وليتوا تكذبوا في رواحكم وتحصلوا في الغاشي. شكون هو مخرج؟ نهار الاول حصلتو في المخرج، نهار الاول حصلتو في المخرج تاع الاخر، اموالكم ودي حصلتو كاع الناس نتوما، ما طلقتو تا واحد. على بالكم بها ولا ما على بالكمش؟ الشيطان الصاحبي. ما تنساوش اعطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos، وان شاء الله معاكم ديما بجديد. وما فانيك ما تنساوش اللي ماشي abonné.